السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نبداو الكور ديالنا على لي روت. غادي نعرفوا في هذا الفيديو الاولى الترمينولوجي ديال لي روت وكيفاش نديمونسيونيو الكوش دو فور. دونك هذه واحد لا كارت ديال لي روت اللي عندنا في المغرب. عندنا هنا لي زوتوروت، لي روت ناسيونال، لي روت ريجيونال. هنا لي ديفيرون تيب ديال لي روت. عندنا مثلا لي روت ريجيونال، لي روت ناسيونال اللي تابعين ليطا، وعندنا لي زوتوروت اللي تابعين سوسيتي ناسيونال دي زوتوروت دو ماروك ولا لا دي ام اوتوروت دو ماروك. التوتال ديالهم 1430 كيلومتر. بالنسبه لي كومبوزون ديال لا روت، عندنا هنا الشوسي كيكون فيه الزفت كيدوزو عليه الطوموبيلات، كيكون انكليني واحد شويه. علاش؟ باش لا سبات الشتا الماء كيلقى منين يدوز. عندنا لاكوتمون هي ديك البيست اللي كتكون حدا الشوسي. الشوسي ولا كوتمون كاينين في لا بلاتفورم. هنا عندنا الفوسي ولا الطالو دو رومبلي. هاد لي كومبوزو كاملين كيدخلوا في لاسيت. وعندنا لومبريز اللي فيها هادشي كامل. بالنسبه لي كومبوزون ديال الشوسي، عندنا لا بي اس تي والكوش دو فورم. هنا كاينين بزاف ديال لي زابريفياسيون اللي خصنا نردو لهم البال. بحال هاد لا بي اس تي هي لا بارتي سوبيريور ديال التيراسمون. فاش كنديرو التيراسمون كنبغيو نجيبو هاد لي كوش، هاديك لا بارتي اللي بقات في التير ناتورال هي لا بارتي سوبيريور ديال التيراسمون. وعندنا الكوش دو فورم، هادو كيدخلوا في السوبور ديال الشوسي. وعندنا في الشوسي عندنا فونداسيون ولا باز كيدخلوا في كوش داسيز. وعندنا الرولمون والليزون كيدخلوا في كوش دو سورفاس. وعندنا لا غاز. حنا غادي نشوفوا لا بارتي سوبيريور ديال التيراسمون، وغادي نشوفوا كيفاش نديمونسيونيو الكوش دو فورم. دونك كيما شفنا بارتي الرابعه هي بي اس تي بارتي سوبيريور دي تيراسمون. سي دي اف هي الكوش دو فورم، هي الثالثه. هنا جوج لاكوتمون من هنا ومن هنا. واحد هي الشوسي. بي اف هي سوبور ديال الشوسي بلاتفورم ا، ولا بلاتفورم بي هي لا غاز ديال التيراسمون. بور لو تراسي روتيي اللي غادي نديروه ان شاء الله من بعد، ديفيني بثلاثه الانواع ديال لي بروفيل. عندنا لي بروفيل اون لو، فاش كنشوفوا الارض من الجنب كيفاش غادي تولي. الارض ديالنا مثلا هي هاد لا بونط هادي الحمراء. وهاد تي ان هي لو تيران ناتورال كيفاش كانت من قبل وكيفاش ولات من بعد. هنا درنا واحد ديبلي وهنا درنا ان غومبلي باش تقادت لينا الطريق من بعد هكا. وعندنا البروفيل اون ترافير. عندنا 3 تيب منه: بروفيل اون غومبلي، اون ديبلي، لي بروفيل ميكست. هذاك اللي شفناه في الاول سي ان بروفيل اون ترافير. وعندنا الفي اون بلون. هذه هي الطريق ديالنا. باش نديمونسيونيو هاد الشوسي خصنا نشوفو بزاف ديال لي بارامتر. غادي نشوفوهم بالواحد. وهنا في الكلاسمون جيوتكنيك ديال لو سول غادي نشوفو غير لو ريزولطا. اما لي زيسي غادي نخليهم لكم في كور الراسو، هو والفيريفيكاسيون ديال الجيل والديجيل. دونك اول حاجه غادي نبداو بها هي لا فوكاسيون دو لافو. خصنا نعرفوا هاد الطريق ديالنا فين كاينه، واش سي اون فوا دو لوتيسمون ولا فوا رورال، واش سي اون اوتوروت. وخصنا نعرفوا لا سيتوياسيون ديالها فين كاينه. عندنا لو ترافيك بوا لور. حنا المشكل ديالنا في لي روت هو البوا لور. كما كنشوفوا هنا عندنا طوموبيل، لا بريسيون ديالها الي دو لوردر 0.2 ميغا باسكال. وعندنا هذيك تحت رويضه وحده ديال واحد الكاميون عندنا 0.66 ميغا باسكال. عندنا في هذا البوا لور
عندنا اش كنقول لهم لي زيسيو. لي زيسيو هما هادي اللي كيكون مجموعين فيهم الرويد. عندنا اسيو تريدام فيه 3 رويد هنا مجموعين. عندنا اسيو تاندام 2 رويدات مجموعين. وعندنا اسيو ايزولي و بيان سامبل رويدة وحدة. دابا نشوفو الكلاس ديال الترافيك باش كنديتيرمينيوه. مثلا حنا غادي نديرو واحد لوطوروت من سطات لبرشيد. هذيك الطريق قبل ما دار لوطوروت كان كدوز واحد لا مويان ديال مثلا 200 كاميو في النهار ولا 200 بوالور في النهار. الا كانت 200 دونك حنا في هاد لوكا هذا ما بين 150 و 300 دونك حنا في الكلاس تي 2. وكاينين 6 ديال لي كلاس تي 0 تي 1 تي 2 تي 4 تي 3 و تي 5. دابا نشوفو كيفاش غادي نديتيرمينيو الكلاس ديال الترافيك كومولي اللي كنرمزو ليه بالتي سي. هادشي كنشوفوه دابا غابيدمون من بعد غادي نفهمو اكثر في ان اكزرسيس. دونك عندنا تي سي ايكال 365 فوا ان. ان هي النومبر ديال بوالور باغ جور فوا دي دوغي دو في. مثلا هذيك لوطوروت غادي نديروها دوغي دو في ديالها هي 20 عام كمثال. عندنا تي هي الطو دو كرواسونس. حنا مثلا غادي نديرو الدراسه ديالنا غادي تكون غتبدا في 2004. في 2004 كما قلنا كان 200 ديال البوالور كيدوز في النهار ولكن الطريقه تبدا خدامه حتى ل 2010. عندنا واحد طو دو كرواسونس ديال البوالور ديال 4% مثلا في العام. وعندنا هنايا ار. ار هي لا ريبارتيسيون ترانسفيرسال ديال البوالور. الا كنا في واحد الغوت بي ديريكسيونيل عندها واحد اللارجور كبر من 6 متر ou bien égal à 6 متر R égal à 1. إلا كنا في ان اوتر كا راه R مثلا هنا 1.5. مثلا هنا غوت 2 مرات دو فوا R égal à 0.9. عندنا لاغريسيفيتي ديال الترافيك بوالور وعندنا الكوفيسيون داغريسيفيتي. لاغريسيفيتي ديال ان سول اسيو دو بوا بي ديال واحد البوالور كتساوي ك كديبون الجيومتري ديال ليسيو فوا بي هي لا شارج ديال ليسيو كونسيديري على بي 0 بوا دو ليسيو دو ريفيرونس اللي كتساوي 130 كيلو نيوتن فوا الفا بي على حساب ليسيو اللي عندنا و ك و الفا كنجبدوهم هاد لو طابلو على حساب ستركتور ديالنا واش سوبل سيمي ريجيد ولا ريجيد واش ستركتور جديده ولا غير ان رونفورسمون. عندنا لا فالور ديال الفا وعندنا لا فالور ديال ك واش سي ان اسيو سامبل ولا تانديم ولا تريديم. باش نحسبوا لاغريسيفيتي موين اللي من بعد كنلقاوها في واحد لو طابلو نشوفوا هنا كيفاش كدار. حنا مثلا عندنا كلاس دو شارج مثلا سين 70. عندنا ان اسيو واحد فيه ان اسيو سامبل لاغريسيفيتي ديالو شحال من نومبر ديال ليسيو. هنا لو برودوي ديال هذا في هذا وكنديروا لو توتال هنايا. وعندنا اسيو تانديم نفس القضيه وعندنا اسيو تريديم وكنديروا من بعد لا سوم ديالهم باش كنلقاو لاغريسيفيتي موين دي بوالور اللي ايغال A1 plus A2 plus A3 على لو نومبر توتال ديال البوالور. هنايا كنلقاو كما قلت في هاد لو طابلو كمثال شوسي سوبل سي ام ايغال 0.8. بالنسبه للكلاس جو تكنيك ديال لو سول هنا عندنا 4 كلاس. غادي نخليكم لو كور بلو ديتايي في لا ديسكريبسيون. مثلا هذه كلاس A عندها 4 سو كلاس A1 A2 A3 A4. لا كلاس B لي سول سابلو اي غرافولو عندها 6 ديال لي سو كلاس. بالنسبه ليدونتيفيكاسيون ديال لو سول كيتكلف بها اللابوراتوار. حنا هذاك لو ريزولطا اللي لقاه كنتبازاو عليه باش كنديروا ليتود ديالنا. عندنا ليطا هيدريك ديال لو سول واش سي ان سول تري humide موين سيك بيان تري سيك
ابارتيغ هاد لونفيرومون هيدريك كنلقاو 7 ديال لي كلاس ديال لا بارتي سوبيريور ديال التيراسمون. عندنا بي اس تي نمرة 0 حتى نيميرو 6. عندنا هنا لا كلاس ديال لا غاز و لا بورطونس ديال لو سول. مثلا اغاز 0 بورطونس ديال لو سول صغر من 20 ميغا باسكال. بالنسبه لهادي راه كديتيرمينا حتى هي في لابوراتوار، ولو كور كامل غادي نخليه في لا ديسكريبسيون. كمثال هنايا عندنا في هاد لو طابلو الا قلنا لا كلاس بي 2 وعندنا ليطا هيدريك دو سول humide وعندنا لا بارتي سوبيريور ديال التيراسمون نمرة 1. غادي نشوفو هنايا عندنا بي 2 بي 2 بي 2 بي 2 مي عندنا قلنا هيدريك اللي هي هادي ليطا هيدريك دو سول humide وعندنا لا بارتي سوبيريور ديال التيراسمون نيميرو 1. دونك عندنا دو ديمارش بوسيبل، سوا غادي نديرو واحد تريتمون على شو، سوا غادي نديرو كوش دو فورم وغادي نديرو واحد جو تكستيل اونتي كونتامين. هنايا ابارتيغ ديال الكلاس ديال لا غاز والبورطونس دو سول نقدروا نعرفوا لا بلاتفورم فيزي. مثلا عندنا اغاز 1 بورطونس ديال لو سول ما بين 20 حتى ل 50 ميغا باسكال، بي اف 2 نجمه. الا كانت بي اف 2 بلس كندوزو اللي من بعدها هي بي اف 3. هاد لا كلاس ديال البلاتفورم عندنا في هاد لي طابلو اللي غادي نشوفوهم في ان اكزرسيس. باش هاد لو فيشي بي دي اف غادي نخلي لكم حتى هو في لا ديسكريبسيون. هنايا في هاد ليكزرسيس مطلوب منا نلقاو ليبيسور ديال لا كوش دو فور دابري هاديك الريزولطا اللي عطا لينا اللابوراتوار. نلقاو باللي لا كلاس جيو تكنيك ديال لو سول بي 2 humide دونك سونسيبل الو و بي اس تي نيميرو 1. حنا كنا ديجا شفنا كلكو اسي ديال لابوراتوار ودرنا فيديو على ليسي غرانولومتريك، غادي نخليهم لكم كاملين في لا ديسكريبسيون. من بعد في الفيديوهات الجايه ان شاء الله غادي نتعرفوا اكثر على بحال هاد لي طابلو هادو. دونك دابري لو طابلو اللي شفنا اللي كاين في هاد لو كور هذا عندنا بي 2 humide بي اس تي نيميرو 1 لا كلاس اغاز 1. دونك عندنا دو ديمارش بوسيبل، سوا تريتمون على شو، سوا كوش دو فورم ونانتركاليو بواحد جو تكستيل اونتي كونتامين. دونك هنا لا بلاتفورم فيزي اغاز 1 بورطونس ديال لو سول ما بين 50 20 بي اف 2 نجم. دونك هنايا دابخي لو طابلو عندنا كلاس جيو تكنيك ديال كوش دو فورم دي 31. هنايا في لو طابلو سوا 70 سنتيمتر ليبيسور ديال كوش دو فورم، سوا جيو تكستيل بلس 50 سنتيمتر. هنا راه كاين دوطخ اكزرسيس غتلقاو في هاد لو كور.